وكل اشعر من البحتري باضعاف، وكو هواية قصايد ما سمعها. ما جاي ارد انافس، انا عندي احساس، مشاعر عند اريد الناس تقراها. مو كلش مهم اسمي، المهم الابيات توصل، مو شرط الا اوصل وياها. ما جاي ارد انافس، انا عندي احساس، مشاعر عند اريد الناس تقراها. مو كلش مهم اسمي، المهم الابيات توصل، مو شرط الا اوصل وياها. اختراعات ايش كثر وصلتنا، ما فد يوم سمعنا حد سأل عن منو سواها. الله عليك. اختراعات ايش كثر وصلتنا، ما فد يوم سمعنا حد سأل عن منو سواها. اكو عندنا قصايد دخلت المنهاج او ما ندرس الشاعر بس درسناها. عندك موهبة. اكو عندنا قصايد دخلت المنهاج او ما ندرس الشاعر بس درسناها. عندك موهبة قدمها بالاعمال، اسمك مو مهم، المهم فحواها. بيت اللي اكتبه وبشعر ارتاح، واكثر من القاطع ابقى اتباهى. بيت اللي اكتبه وبشعر ارتاح، واكثر من القاطع ابقى اتباهى. اريد الصوت يوصل، صدى الصوت يموت القصيدة. الله عليك. اريد الصوت يوصل، صدى الصوت يموت القصيدة. الما تعالج واقع انساها. اكو عندنا نماذج هيز اخذت حيل، واكو عندنا انبياء اندفن ذكراها. اكو عندنا نماذج حيز اخذت حيل، واكو عندنا انبياء اندفن ذكراها. وكل يوعظ وللبشر ينطي دروس، ومن تصفن له تطلع بيه الف عاهة. قبل بالجاهلية ماكو subscribe، ولا على الخاص عنتر ومضى وداها. وكل اشعر قبل بالجاهلية ماكو subscribe، ولا على الخاص عنتر ومضى وداها. وكل اشعر من البحتري باضعاف، وكو هواية قصايد ما سمعناها.